بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا لاباس وبخير الكل. اليوم جيتكم بوصفة الكسكسي. شكون اللي ما يحبش الكسكسي بأنواعه؟ المرة دي راح نديرو معاكم أول مرة في القناة بالكالاماغ، سواء كبير ولا صغير. أنا عندي حبات صغار درتهم بالصغار، و la farce اللي قعدت لي درتها في compresse، وهاي كيفاه طابت في الصحن الصغير هذا كي نحيت ال compresse تجي العصبانه. voilà، بنين بزاف وساهل، ويعني في ساعة تحضروه، والبنة مضمونة، يعني surtout الناس اللي تحب الحوت. voilà، درتو ب les cure-dents، نحيت لهنا les cure-dents. voilà، نروحو لطريقة التحضير. لهنا عندي كسرونه حطيت فيها الحمص، ملح، فلفل اكحل، كركم، وشوية تابل. تابل هو القزبر. voilà، تخليوه الحمص يطيب de côté في كسرونه. نروحوا لهنا la sauce تاعنا. عندي بصله كبيرة رحيت معاها حبه طماطم كبيرة وشوية ثوم، عليها البصله تاعي حمراء خاطر ماكش فيها حبه طماطم كبيرة مرحيه. voilà، ولهنا تحطوا مغرف كبيرة تاع طماطم concentrée، وتحطوا شوية ماء هكا باش تتحل les épices مع الواحد. لهنا عندي ملح، فلفل اكحل، كركم، بابريكا، التابل وكرويه او القزبر بلاصة التابل وكرويه. voilà، زيد تلحقوا شوية طماطم، يجي هكاك فنجال تاع الطماطم liquide، هذه بنينه وتخثر لكم la sauce. نحطوا شوية ماء باش ما تتحرقش les épices هذيكا، ونخليوها تقلى بشوية هكا 5 دقائق ونرجعوا لها. voilà، بعد ما تقلات شوية زيد لحقوا لها شوية ماء باش ما تحصلش معانا حتى تتقلى مليح وتنحى شوية l'acidité تاع الطماطم هذيك، ومن بعد نكملوا. voilà، لهنا بعد عدات عليها 10 دقائق فتقليه بشوية، نمرقو ونحطو الجزر تاعنا. يعني طريقه سهلة خلا، ما كانش اسهل من هك. voilà، دركا نروحو للكالاماغ تاعنا. عندي لهنا الكالاماغ تاعي نظفته مليح. لهنا عندي معدنوس، بوكي تاع معدنوس مغسول مليح ومقصوص هكا même خشين شوية مقصوص. ولهنا عندي زوز مغارف تاع روز خشين غسلته وخليته de côté، زوز مغارف soupe. لهنا عندي ملح وفلفل اكحل وكركم وشوية كمون وبابريكا، فلفل احمر وتابل وكرويه ومغرفه قهوة نعناع شايح. وهذه الرجلين هذيك تاع الكالاماغ تاعي والجوانح هذيك قصيتهم هكا طرف صغار بعد ما غسلتوهم مليح. voilà، هذا ماني خليت لكم وحيد كاملة باش تشوفوهم كيفاه. هذوك قصيتهم طرف صغار. نجمو تلحقوا الحوت ابيض، لكان عندكم الحوت نجمو تحطوه، تعود عندكم كمية كبيرة نجمو تقصوا معاه الحوت الابيض. وهذه السفايه ذي كانت لداخل، يعني يحرصوا باش تنحيوها. voilà، هذه الرجلين تاع الكالاماغ تاعي نحيت له الراس، وهذه الكرش تاعو هذيك ولا la poche تاعو هذه كان باش نحشيوها. وهذا كما قلت لكم الرجلين هذوك تاعهم قصيتهم هاك طرف صغار. voilà، عندي لهنا المعدنوس حطيت عليه بصله خضراء مقصوصة خشينه هاك شوية، لحقت عليها هذيك الرجلين تاع الكالاماغ، ونلحقوا زوز مغارف تاع الروز هذاك المغسول و les épices تاعنا. voilà، ملح، فلفل اكحل، كركم، بابريكا، وتابل وكرويه، و une cuillère à café نعناع، وشوية l'huile d'olive، ونخلط هذا كله مع بعضاه. انا ما حطيتش les épinards، كمية صغيرة والكالاماغ تاعي صغير، اللي تحب تخلط مع les épinards هي حره، انا اكتفيت بالمعدنوس برك. voilà، تحشيو الكالاماغ تاعكم، ما تعمروهش بزاف بزاف parce que من بعد هذاك الروز يتنفخ معانا كي يطيب يتنفخ صافي، يدي البلاصة تاع الكالاماغ والكالاماغ يتكمش شوي. voilà، ديروه على الشكل هذا وتحكموه ب les cure-dents. Voilà، تكملوا هذه الطريقه. Voilà، jusqu'à كملتهم الكل. دركا نرجعوا la sauce تاعنا. Voilà، les carottes presque moitié cuisson تاعها، طابت نص. Voilà، حطيت لهنا زوج كعبات بطاطا ونحطوا و la farce اللي قعدت لي حطيتها في ال compresse، في compresse وربطها، compresse نظيفه، وحطيتها في البرمة طيب زي ما العصبانه. Voilà، تقصوا شوية هذيك ال cure-dent تاعكم، الروس تاعو، باش ما يقطع لكمش الحبات تاع الكالامار. كيعودوا ماضيين يقيسوا بعضاهم بالك يتقطع. Voilà، وتخليوها هكا طيب على نار هادئه. وحطيت هذاك ال calamar entier، واحد هكا كبير شويه، حطيته كامل، وتخليوها طيب هكاك 30 ل 40 دقيقه. لهنا عندي يجي كيلو 200 غرام كسكسي متوسط. Voilà، حطيت زيت زيتونه وشوية ماء، خلطوا مليح بالزيت زيتونه، الحبيبات كاملة تتقاس، ومن بعد تحطوا الماء. ثم لهنا انا سرعت شوية الفيديو. Voilà، ما تكثروش الماء، هكاك حوالي زوز كيسان في الكيلو 200 غرام. قداه المرة درت الكسكسي معاكم، يعني بالتدقيق الماء قد ما حطيت. Mais الطريقة ذي كسكسي تونسي صافي، مش ما يسحقش نشربوه بزاف بالماء، شوية برك. هذه الفوره الاولى، بعد ما شرب الماء ذاك حطيته فار، وكي فار نحطو لهنا مغرفه soupe ملح ونشربوه زيد حوالي بكاس ونص هكاكا ماء. Voilà، هكا ما تشربوهش بزاف parce que من بعد نشربوه مليح ب la sauce باش يهز النكهة تاع la sauce هذيك كامله. Voilà، لهنا سخون، تحركوه حتى يشرب الماء مليح باش ترجعوه يفور. كي يشيح باش ترجعوه يفور. لهنا بقى معايا شايح، لحقت له زيد شوية تاع ماء باش يجي يرطب معاكم، ما يجيش شايح. Même تشربوه ب la sauce ما يجيش شايح. Voilà، تحركوا هكا مليح، تنحى هذيك الكتل كاملة وتخليوه يشرب مليح الماء تاعو، ومن بعد تعاودوا تفوروه. لهنا بعد ما شاح لي، قبل ما نفورو، بعد ما شاح لي حطيت الوجه تاع الزيت تاع البرمة باش يعطيني اللون هذاك الاحمر المليح في الكسكسي، هكا quelques louches، c'est tout، باش يدي اللون الاحمر تاع الكسكسي، الوجه الزيت هذاك، الوجه تاع البرمه. Voilà، ونخليوه يشرب مليح. لهنا الكالامار تاعي محسوب طاب، عدت عليه هكاكا نص ساعة. البطاطا طابت ما قعدلهاش، وال calamar aussi طاب. لهنا كانت عندي كعبه dorade وليت حطيتها معاه، كانت في ال congélateur، خرجتها فوحتها بالفاحات هذيك شوية هكا، ملح وفلفل اكحل وشوية كمون وشوية كركم، خلطتهم وحطيتها. ولهنا الحمص تاعي طاب صافي، حطيت هذيك النكهة تاعو تاع الماء تاعو البنينه، وحطيت الحمص باش يدي نكهة la sauce، وحطيت قرنته فلفل. ودركا يعني كلش طايب، نخليو غير الحوت هذيك طيب قريب 7 دقائق، من 5 ل7 دقائق تعسوها، ما تحركوش بزاف، يعني la sauce خاثره كلش طايب معانا. Voilà، لهنا بعد ما شاح الكسكسي تاعي، شرب la sauce هذيك والكاس ونص تاع الماء، شربوا وشاح. دركا نرجعو نفورو الفوره الثانية. Voilà، لهنا وفار صاي، خرجته الحوته، خرجتها طابت باش ما تحلش في la sauce. Voilà، ودركا كي فار الكسكسي تاعنا المرة الثانية، كيما تخرجوه من الفوره تبداو تشربوا فيه. لهنا تحطوا la sauce غزيرة. هذه هي الكسكسي التونسي كيف يديروه، يشربوه كيما هكا. Voilà، تحطوا مليح la sauce وتحركوا، وزيد تعاودوا تلحقوا la sauce حتى يشرب مليح، وتخليوه ي reposer وفرات حتى يشرب la sauce هذيك كاملة. لا كان شفتوه شايح تزيد تلحقوا له الصوص. لكان كان طري معاكم ça y est تحبسوا. صوتي ça va pas انايا في الفيديو خاطر ماش كنت مريضه وما زلت مريضه، جاتني la grippe بعد الشر عليكم والحمد لله. voilà دركا تخليوه هك بعد ما حطيتو مليح la sauce هاك، ما تخافوش يعجن، مستحيل يعجن. هاي جات كلها كعبه وحدها والطري على الكيف، ماهوش شايح خلاص. ولا هنا نحطو في طبق التقديم. يعني ساهله خلا، ما تخافوش منه، ولا الكسكسي تاع الكالامار ولا تاع الحوت، ساهل خلاص. voilà وتحطوا الخضرة تاعكم، carottes، بطاطا، وتشوفوا الكعبات تاع الكالامار هما صغيرين جاو ظريفين وطريين في الماكلة على الكيف. تنجموا تعملوا نفس الوصفة بالكالامار الكبير، وشي هو تخليوه المدة شوية يطيب بلا كيكاك من 40 ل 45 دقيقة. تنحيو les cure-dents دوكا ساهلين خلاص، يتنحاو facilement معاكم. et voilà هذه كانت وصفه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. الا كان عجبتكم ما تنسونيش بالدعم معاكم، ونقول لكم في فيديو جديدة ان شاء الله.